انت ليه مش عايز تعمل الاعلان؟ ده انا مضيت لما عرفت انك موجود. اطلع للناس، الناس عايزاك. اطلع للناس اقول ايه؟ واطلع ليه؟ الناس عايزاني ولا عايزه بلبن؟ هو اصلا بلبن محتاج اعلان؟ انت عارف دول عندهم كام فرع؟ عارف الناس بتحبهم قد ايه بعد كل اللي بيتقال؟ عارف الطوابير بتقف قد ايه رغم كل اللي حصل؟ بعدين ما انا طلعت قبل كده، الناس قالت ايه؟ قالوا اكرم ولا بلبن؟ مين اللي كانوا اسفين علشان جامدين؟ انا ولا هم؟ مين اللي كل الناس اتكلمت عنه؟ انا ولا هم؟ انا ليه احط نفسي في مقارنه مع اللقه؟ لقه مش طالع. انا مش في الحته دي يا مصطفى، مش انا اللي اتحط في الحته دي يا غريب. حتة ايه يا اكرم اللي بتكلمني فيها؟ وبعدين جاي دلوقتي تلومهم على ايه؟ على نجاحهم؟ هم ذنبهم ايه؟ ذنب القشطوطه ايه؟ حال البنبوسه فين؟ الحبه منك ليه؟ انا مش هصور الاعلان ده يا مصطفى. براحتك، بس انا بقى مش هسيبه. انت كده بتعاديني. انت اللي اخترت يا اكرم. هقولها لك بطريقه تفهمها. احنا اسفين، بس احنا لسه جامدين.